السلام عليكم شباب، وياكم يوسف. اليوم رجعناكم بالحلقة الثانية من لعبة ماينكرافت. اليوم بهاي الحلقة راح نسوي شغلتين: اول شغلة نبني البيت، وثاني شغلة نجمع موارد مثل iron وهاي. فقبل لا نبدأ الحلقة حطوا لايك واشتراك، ويلا خلينا نبدأ. بالحلقة الماضية جمعنا شوية موارد، يعني خشب وهاي الموارد يعني بالبداية. وبهاي الحلقة راح نروح أول شي لازم نجيب موارد caving وهاي نسوي. ثاني شي لازم نطور بيتنا شوي، بيتنا يصير كبير. فبهاي الحلقة راح هسه نروح للكهف اللي لقيناه بالحلقة الأولى. فهسه راح شوي أحضر نفسي. مثل ما قاعدين شباب، شوي جبت موارد، جبت بهذا الفاس وجبت pickaxe. هسه راح نروح هاي رحلة caving، عم شوي نجمع مواد iron، هاي عم نطور روحنا. بس اروح للكهف اللي لقيناه بالحلقة الأولى لقيناه هذاك، شوفوا خليني مع علامة. بس شباب جينا كيف، بس رجعت لبيتنا نسيت اجيب شموع. هسه جبت شموع، هسه نقدر ندخل الكهف. خلينا نشمع أول شي، ما نحتاج حاليا الفحم وذاك iron. خلينا نروح ل loot ال iron. أول شي لازم نلقى ال iron. شوي ننزل شوي شوي، نفلش ال iron. بس شوي جمعنا كم حبة، 8 حبات، زين نقدر نسوي يمكن pickaxe وشوية دروع. بس أنا هدفي أسوي دروع من ال iron. خلينا نرجع من هالجهة. أوه نسيت أجيب أكل، يلا عادي، بس راح نطب شوية، بس شوية نجمع كم iron كذا. iron، لا هذا ذهب، سوي بالذهب. سبحان الله، كل ما أريد iron أريد هذا يطلعني ذهب، كل ما أريد ذهب يطلعني iron. مدري ايش بيه حظي والله. كيف عميق هذا شباب، كيف عميق. ويخلص عند الشمعة، الشموع وشم لما بدلني كم حبة. جيب جيب بدلني هواي، بدلني شنو، بدلني هواي، ما أتوقع. شنو كم وحدة هاي؟ والله شقد. بعد جبنا الدروع، يمكن بعدنا بقانا شوي نشوفون. والله كنا جبنا الدروع، بس شوي طب الظلمة، والله شوي طب الظلمة عادي. أوه. شغل الضوء، اي هاي الشغلة الضوء تخليك الضوء مدري شنو. Creeper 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 اثنين creeper خرب. انه شنو كم واحد هذول؟ دكتور فلشوا هاي الضوء. نجمع بس بسرعة، يلا بسرعة جمع جمع. شو ما قاعد اشوفهم شباب، حتى انا كل ما قاعد اشوف. اقول بالجو قاعد اشوف يمين اتجاهتي. هاي بعد اعتقد هذا iron يمكن بعد، لا خلص. اكو mode اسمه ال night vision، ما ادري هاي اصدار ما شبيه، يعني ما اقدر اضيف مودات، ما تطلع هاي الملفات مال المودات، ما قاعد تطلع، ما ادري ليش، فما اقدر اضيف mod. او بعدين راح هاي المشكلة ونضيف مودات. Okay كم iron؟ 32، هاي تكفي شباب. 32 على 32 يمكن جبنا الدروع وجبنا، خلينا نجيب هذا هميني الفحم. الفحم مهم يفيدنا بالاكل، هذا بالشوي. جيب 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 جيب. اوه ظلمت بسرعة، ظلمة. نحط طبعا راح اجمع شوي، احاول اقصر الفيديو عن مود لا يصير فيديو ثقيل، يعني كل ثقيل. بس انا الفيديو الاول هذا 13 دقيقة طلع حجمه 3 جيجا طلع. انا الفيديو اسويه بدقة عالية واسوي فريمات 120، هاي زود يعني بالدقة، يعني ودي الفيديو يصير حلو. جمعنا كم حبة فحم، وانا يعني مود الفيديو ينتشر ويوصل يعني لكم لازم اسوي دقة عالية واحط كلمات، يعني هاي بالوصف هاي العنوان لازم اسوي حلو. والصورة المصغرة، أهم شي الصورة المصغرة لازم تسوي حلوة. وهاي شي أساسيات بيوتيوب، يعني لازم تعرفها. أوه يلا صعد، جمع علينا، يلا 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 يلا، اركض اركض اركض. يا لك. شباب شباب، ردنا نموت، نص قلب نص قلب، منين طحيت؟ اوه شي رجعني، شنو والله وقفت، خلنا نطلع منه. طبعا هسه اقل وحش يقدر يضربني يموتني طبعا. اوه وين طبيت؟ وين شفصيت؟ يعني خرب بالحظ. صعد صعد، اطلع بسرعة بسرعة. هسه اقل ضربة من كل شي، من skeleton، من الزومبي، هاي بعد نروح بيه. اركض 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 اركض، ما عندنا كل نوب. بس ارجع للبيت، ارجع ارجع ارجع، يلا بسرعة. ايش بيه اللاعب مالتي بطيء؟ ايش عليك كيف؟ طب البيت طب البيت. اوف شوف ال chest بياكل، اي بياكل نعمة. بس تعال نحطه بالفرن، هذا تحطه، خلينا نقسمه بالنص، هذا هنا، نحط هذا هنا. يا سننتظر الليل، يوخر الليل وننتظر هذا يجهز، مدري شو اسمه، الأكل يجهز. ف بعد مرور 100 سنة. فقال الشباب صارت الدنيا اللي الصبح، مو الليل، الصبح. هسه شنو هاي؟ ليش؟ ليش هسه الله يرضاها؟ يعني زي ما متنا بعيد، شنو حتى ما سمعت لا حسيت بيه، شنو هاي؟ حتى قمزت، اخ قلبي. امشي المواقع، امشي هذا. إيه. شباب ترى صدق يعني قمزت، يعني شباب قمزت قمزة، يعني صدق بالحقيقة، مو أمثل عليكم شباب. الشمس. أوف. تعبت. قمزت قمزة حتى تعبت. ال creeper ترى ما هذا صوت شباب، ترى ال creeper. جيب الأكل، جيبه بس نشوي الفح هذا ال iron من قسمه. طبعا شباب يعني هو ال creeper ما له صوت، يعني لا يجي يمك ما تسمع، بس لما ينفجر قاعد ينفجر قبل يطلع صوت هيك مثل مدري شلون الصوت هذا مال ال creeper بعد. شوي خلينا نسوي مطبخ عدلي، نحاول شباب إذا نوصل ل100 مشترك راح افتح server، وانا عندي سيرفرين يعني، بس يعني ما مشغل من السيرفرات، باقيين هيك يعني للاحتياط. جيب هذا، جيبه. خلينا نسوي أول شي لازم نسوي الدرع، طبعا هاي درع أول شي لازم، درع مهم، وبعدين سيف، وبعدين ناخذ من هذا بعد. جيب جيب، نسوي شفقة، بس خلينا نسد الباب لا يجينا creeper من ورا يغدرنا بعد. بعد يلا شو الفرن بطيء ترى شباب، يعني هذا الفرن، بس وين هذا الفرن؟ طبعا ال crafting table، بس هو فرن يعني كلش سريع بالشغل مال هاي موارد. صح ننتظر، راح اقص الفيديو شباب، عمود لا تنتظرون يصير فيديو 100 ساعة. شباب شوية يعني شوية يعني شوية كم حبة لازم نجيب هذا بساعة خلصن. جيب بعد، جيب جيب اثنيناتهم. هسه نسوي بقانا، اعتقد ايش بقانا؟ هذا بقانا اللي هذا يعني الحذاء حشاكم، بقانا اللي هذا البنطلون مدري شو اسمه، تخيل بنطلون من هذا من حديد. اقدر هسه اسوي؟ إيه لا بعد. او هيج يصير، هيج هنا حبة وهنا حبة ويصير حبة بالوسط. اعتقد هسه نقدر نسوي. وهاي full armor، full armor iron. مو full armor، بعد ما بقانا ال pickaxe. هاي هسه شكلنا صار حلو، بس خلينا نسوي الصورة. الله شوفوا شلون حلو. نحط الدرع، ولا نحط الدرع من هالجهة. شوفوا الله صرت، قد صرت، قد صرت يعني حلو شخصيتي صارت. شلون نمشي؟ وهذا skin جايبه من لعبة، يعني من هاي موداتي باللعبة، داخل اللعبة يصير، مو مودات خارجية. كمودات خارجية جيبها من الانترنت، اكو مودات يعني من لعبة، مودات من لعبة بس بإصدار ال Bedrock. mod Java لا ما ابي هاي سالفة Java. بس شو نسوي هسه؟ لازم نجمع مواد للبيت. هسه نحط، وعندنا خشب احنا، أو لازم نسوي بيت بواحد يعني غير هذا البيت. نحط هاي السوالف على صفحة، نجيب هذا نحتاجه، لكن نحتاجه كله نحتاجه. بس شو نسوي؟ طبعا crafting table نسوي كم stick، عمود نسوي واي اكس. هذا شنو؟ هذا المهم بس نسميه pickaxe أو pickaxe نفس الشي. هسه مثل ما تشوفون هاي الشجر، هسه التكة وحدة راح اسوي كلها ماكو. مثل ما قاعد تشوفون هسه شوي يعني قصيت، هسه راح شوي شوي راح يروح هذا الشجر. جمعت تقريبا 45 خشباية من هذا النوع العادي. هسه لازم وين نبني البيت؟ نبني بيت يمكن هنا اعتقد. ايه هو شي واحد شكله يصير مستطيل يعني بالطول. شو نسوي؟ بدل ما نوخر زرعة زرعة وردة وردة، خلينا نجيب ال iron اول شي. ما زاد iron؟ لا زاد. نجيب نسوي bucket مي. بدل هذا نجيب المي من هذا الشط أو من هاي البحيرة، نجيب مي. هسه شو نسوي؟ نروح للمنطقة اللي نوخر من الزرع، خليها هنا بالوسط. تمام؟ شلون صارت؟ بدون ما تتعب نفسك تحط هنا بعد واحد، اللي نحطه هنا شوي. هذا حل يعني على السريع أحسن لك. يعني ليش زرعاية زرعاية حبة حبة يبقى ساعتين، وعلى مود الفيديو لا يصير كلش طويل. هسه نخلي هنا حبة، 1 2 3 4 5 5. هنا والله حنسوي يمكن بعد ما أدري شقد، بس راح نسوي هيج. هذا هيج وارتفاع 5 بلوكات، 1 2 3 4 5. شباب بنينا أول شي القاعدة، يعني الأساس أول شي. يعني احنا دايما نحب نسوي هاي الشي أول شي، يعني أول شي نسوي الأساس أول شي. كذا القاعدة هسه لازم هم نجمع خشب. لازم شباب هسه نجمع شوية كم خشبة عود نكمل الأساس. هاي كمل الأساس هسه، يعني شوي لازم واحد شوية يعني شوي يرتب بيته، يخليه حلو. ماينكرافت مو هوسة، يعني هوسة بس يبني. هسه نسوي لازم هسه نبني كله. هسه لازم نقبطه أول شي. ثاني شي لازم نقبطه شباب. مثل ما قاعد تشوفون شباب، هسه يعني بنيت خشب، يعني شوي قبضتها من فوق ومن جهات ذني. فشباب وصلنا لنهاية الحلقة، أتمنى الحلقة عجبتكم. صح البيت بعده ما كامل ترى شباب، بس يعني الفيديو راح يصير تقريبا نص ساعة، في الفيديو راح يصير تقريبا حجمه هواي، راح يصير يمكن 5 جيجات هيك. يعني من لما منتجه، ترى لما منتجه يعني أقص الفيديو، مرات أكو شغلات ما أقدر أطلعكم إياها، مثلا يعني تملون، مثلا إحنا نلوث نجمع خشب، يعني واحد يمل. بس يبقى يباوع عليه واحد يجمع خشب. أو مرات شغلات مثلا وأنا قاعد أبني هسه قاعد أبني، يعني بس أبقى أبني بس يشوفون البناء تملون، فأقص من حلقة وأحاول أخلي تأثيرات وشغلات، أحاول أخلي الدقة يعني مال الفيديو 2K. ترى شباب دقة الفيديو مالتي ترى 2K 60 frame، بس يعني أحاول نسوي فيديو مالتي حلو، فما أخليه طويل نص ساعة، يعني هواي راح أمنتجه، ولازم أباوع الفيديو كله، لازم أباوع عليه عود أشوفه، خاف في مشكلة، خاف أكو شي بالفيديو، عود أحل مشكلة بالفيديو الجاي. أتمنى يعني الفيديو عجبكم، حتى لو الصوت مو حلو أو الجودة مو حلوة، فهذا يعني جاي أتعب على الفيديو، يعني أطور من نفسي، كل فيديو جاي أطور من نفسي. فأشكركم على هاي المشاهدات والاشتراكات والإعجاب، وقبل لا ننهي لايك واشتراك، وفي أمان الله.